انا بكل محفل الي بصمة للوحدة الوطنية. اكيد. انا من خلال منبركم هذا اقدم تحية من اقصى العراق والى اقصاه. الله. من شيعه العراق الاباسل التي امتلأت بيوتهم برقع الشهداء. اي والله. والى مدن الغربية الممتلئين كرما. الله. وان شاء والى اخواننا الاكراد والى اليزيديه والى الصابئه والى الله كل الله. مكون في هذا البلد، الكل هو يمثل جزء من الكل. اكيد. وعليه على السجادة احط تربه من اصلي. وما اسبلهن، اشتفهن هذني. الله. قالوا انت شيعي ونزل يديك، قلت لهم والحسين انا سني. الله. على السجادة احط تربه من اصلي. الله. وما اسبلهن، اشتفن هذني. قالوا انت شيعي ونزل يديك، قلت لهم والحسين انا سني. بملء الفم انا اتحدى اللي يقولون مو من عندكم الزوار منا، فتش في جناس اللي يلطمون، اقص ايدي اذا مو نصها سنة. الله. انا يفسروني سني ونص شيعي. إيه. وانا الما اللي سني نص شيعي ونص شيعي، انا اللي نصي سني ونص شيعي ونص شيعي، انا السنة والشيعة تعيش بيه. الله. وحق ابنة محمد ام عليه كلثوم. الصلاة والسلام. الله. وحق ابنة محمد ام أم كلثوم، كلثوم. اصبحت امتنا نتنا الله. ام كلثوم. اي والله. الوطن صارت هويته أم ام كلثوم، وعبد الباسط يطب له بهوية. الله. على بيت النبي الاعظم وحي دار، نعم. وعلي ظل دار، اذا ميت وحي دار. دار. احب حيدر واحب حيدر وحيدار وعلي وكرار احبه، هاي هي. الله. وعمر للكل. نعم. عمر مو بس عمركم. لا. عمر للكل. عمر مو بس عمركم. عمر جودة، عمر نوع، عمر كم، عمر 5، عمر 10، عمر كم، عمر تاهت ترى الحسب عليه. الله. وضوج من الذي فرق وبكراه. اي والله. ومس واليوم أبو بكر وبكراه، منين العنكبوت برا وبكراه؟ بالله عليك. أبو بكر اللي خيطها الزوية. الله الله الله. أضوج من الذي فرق وبكراه، همس واليوم أبو بكر الله. وبكراه، منيل العنكبوت برا إيه. وبكراه، أبو بكر اللي خيطها الزوية، والعباس غير من قصيدة. نعم. الله. ومن القصة قصاها من قصيدة. قصيدة. قصيدة مقطع راح أسمعك من قصيدة. قصيدة كان الدين في وقته سفينة، وشفين ايده مجذافين قارب. أي. كانوا يحلفون بشعر دينه، يمكن كانك بايده شوارب. يا الله. وسلامتكم. الله الله. سلامتكم. جميل الله جميل. يحفظك. الله أحسنت الله. مصطفى. صح الله انسانك. الله يسلمكم.